Alors bonjour, comment allez-vous؟ اليوم غادي نهضروا على كوفيد 19 أو كورونا فيروس. هاد الفيروس est très contagieux وكنتمنى بأنكم نتوما في المنزل ديالكم وكتاخذوا الاحتياطات. اليوم بغيت نشارك معكم هاد الشيء وجي ديجا في ان بروجي افيك مون فخير وقلت نهضروا عليه اليوم ودابا بغيت نهضروا عليه. اوكي غادي نبداو لي سيمبتوم. Les symptômes هما باش كيبداو هاد لو فيروس. Il commence par la toux, fièvre, difficulté à respirer. يعني بالكحة باش العطس عاد باش صعوبات في التنفس وكيبان كيبان ملي كتشوف راسك عيان وما كتبانش بخير لابد تصوني على ديك على الطبيب ديالك ولا هذا ولا تمشي عند الطبيب. اوكي وسميتو وضروري ما تكونوا كتصلوا يديكم وتكونوا كديروا الكمامه ديالكم ومزيان هادشي اللي كتاخذوا الاحتياطات. دابا نهضروا على سيكوا كورونا فيروس. Coronavirus et ce virus est très contagieux. Ça veut dire que le Covid-19 ou coronavirus transmission par des gouttelettes de respiration وعاوتاني il commence par la toux. يعني كما قلنا في les symptômes car il commence par la toux وكتبدا يعني بالكحة. داكور وكنتمنى بانكم في ديوركم وهذا. داكور دابا غندوزو في بريفونسيون. لي بريفونسيون يعني شنو خصنا نديرو. il faut se laver les mains toujours يعني تغسلوا يديكم كل نهار ولا ما كنتو خارج البيت وما كتوفروش على الماء والصابون. خصكم يكون عندكم اونتو نيتوايون ضروري. ما تبقاوش تسلموا على شي واحد ونقدروا نتواصلوا في الهاتف ونهضروا مع بعضياتنا. والقرايد دابا غتكون معنا عن بعد وخصنا نتحدوا باش يمشي علينا هاد الفيروس وكنتمنى بان يمشي ويا ربي تبعد علينا هاد الوباء. اوكي la deuxième prévention qu'on tousse il faut avoir un mouchoir ou on touche dans le pli du coude. يعني الا بغينا نعطسوا خصنا يكون عندنا المشوار ولا ما كانش كنتوفروا على المشوار نعطسوه في البلي ديال لو كود ديالنا و لو مشوار ديريكتومون ملي تستعملوه ديريكتومون تلوحوه في لا بوبيل. Ok, d'accord. La troisième prévention, il faut éviter de toucher les orifices. يعني خصنا صافي ما نبقاوش نقيسوا هذاك الحواس ديالنا العينين والنيف والفم. لو ني اي لا بوش يعني يقدر يكون يديكم مسخين ما غسلتيهمش ولا لعبتي الكره ودازت حدا هذا كامل لابد ما نغسلوا يدينا عاد باش نقدروا نديروا اي حاجه. حتى ملي نبغيو ناكلوا ضروري ما نغسلوا يدينا قبل الاكل وبعد الاكل وضروري نغسلوا اي حاجه. دابا كاين هاد لو فيروس ضروري ما نغسلوا الخضر اللي كنشريو هذا بالماء بالجافيل ولا الماء على حسب ولكن الماء احسن من هذاك الجافيل ولا هذا. اوكي دابا غادي ندوزو لا quatrième prévention. La quatrième prévention يعني il faut éviter de partir les pays qui sont en risque. يعني ما خصناش نمشيو لي بيي او المدن لي فيل اللي كاينين في خطر comme la Chine, Madrid, Madagascar, New York, le Maroc et Singapour. هاد لي بلاص فيهم لو ريسك الا مشينا ليهم غنتأذوا بهاد المرض والعالم كامل دابا مصاب بهاد الفيروس وما دابا ما خصناش نخرجوا خصنا ناخذوا احتياطات وما نبقاوش نخرجوا وكنتمنى كلشي يكون واخد الاحتياطات كيغسل يديه وكي الا ما كانش في الدار ما متوفرش على الماء والصابون في برا وهذا ضروري
دائما كونوا كنتوفروا على هذاك اونتو نيتوايون. وكنتمنى كتكونوا كديروا الكمامات وكتهزوا معاكم المشوار. الكمامات ضروري ما نديروهم. الكمامات كنشد ملي كنبغيو نديروهم ضروري غادي نشدوهم من لهنا. ملي كنشدوهم كنديروهم مع الفني كنغطيو التنفنا. ضروري ما نشدو ملي نديروهم نشدو هاد البلاصه ونديروا ليها هكا. تابعوا معايا يعني نلويوها بحال هكا الوسط. ضروري ما نلويوه. اوكي. وكنتمنى تكونوا هاد النصائح كديروهم اللي كيعطيونا وزارة الصحة. ضروري غادي نشدوهم ونديروا لهم هكا يعني من الوسط ديالنا الوسط ديال النيف شدوه ونديروا ليه هكا. ونكونوا لابسين كمامات ديالنا. وملي كيكونوا فازقين على هاد البلاصه ما تبقاوش تقيسوهم هنايا. نحيدو من هاد لابلاص. وملي بغينا نهضروا نكونوا دايرين مسافه ديال 1 متر او 2 متر. اوكي. وملي بغيو نحيدوهم ضروري ما نحيدوهم من لاستيك اللي كاينين فوق الاذنين وتحت الاذنين يعني اون دو لي زوغاي و اون با دو لي زوغاي. وضروري ما تكونوا كديروا هذا الشيء حيت ملي كنقيسوها هنايا كتكون عامره بلي جراثيم. كنقيسوها من لهنا وهي فازقه وكينتقلوا الجراثيم اليدين كينتقلوا التليفون. كنحط التليفون مثلا جا ولدي هزها ولا بنتك وكينتقل هذا المرض لولدك ولا بنتك. كيمشي قاس مثلا تبصير ولا هذا جات الام هزات وبغات دير فيه مثلا لا سالاد ولا هذا كتأذى الام حتى كتولي لا فامي كامله كتكون تأذت بهذا الفيروس. وضروري ما يجيو يديوكم لي دكتور لورجونس باش يتاكدوا شكون مريض وشكون ما مريضش. اللي مريض غيشدوا عندهم في هذا الحجر اللي جالسين فيه حنايا بقاو عندهم في لوبيتال. واللي بخير غادي يفوت نهار وغيرجعوا لديورهم الحمد لله. ويا ربي تبعد علينا هذا الوباء. اوكي. واليوم بغينا نقول لكم في هذا 24 ساعه كاينين 434 متعافيين اليوم والحمد لله. وكاين 13 حاله في المغرب وبدا كيتناقصوا ولكن بعض المرات كيتزايدوا. هذاك الشيء علاش كنطلبوا منكم تبقاو في ديوركم. وكنتمنى بانكم كتتبعوا القوانين وكتغسلوا يديكم وتوفروا على المشوار ولا كتوفروا على اونطو نيتوايون وكتوفروا على الكمامات ديالكم. وكنتمنى هذا الشيء يمشي علينا وما يبقاوش كاع في المدن ويبعد علينا هذا الوباء يا ربي. يلا au revoir.